دوك نفهمكم مليح les passagers اللي يروحوا مع Air Algérie par rapport لل bagage. ال bagage دوكا في Air Algérie ولا بالبياسه. Ça veut dire انت كي تشري ال billet تاعك تشري une pièce اللي تروح في la soute. هذيك la pièce اللي تروح في la soute، c'est-à-dire حبينا نقولوا une valise ولا un cabas يروح في la soute، ما لاقش dépasser 23 kilos. Donc هذيك ال pièce كي تشريها تاع 23 كيلو، تاع 23 كيلو. انت كي دير ال bagage تاعك لقلك فاليزه وحده، ماشي هذيك 23 كيلو تحط زعما 10 كيلو و12 كيلو من هنايا وتقول هذه هي 23 kilos. Non، alors 23 كيلو لاق تكون في فاليزه وحده. هذه الى شريت avec une pièce، d'accord، ويكون عندك un bagage à main تاع 10 كيلو. دوكا الا ديت معاهم هذيك une autre pièce، donc تزيد تشري une deuxième pièce، هذيك la deuxième pièce ثاني دير 23 kilos. Donc تدي في la soute تاعك فاليزا تاع 23 كيلو وهذيك la pièce اللي شريتها، او قل من 23 كيلو ولا 23 كيلو، المهم ديها في فاليزا وحده، ماشي تديسباتشيو dans deux valises. Donc تديها في فاليزا، une deuxième valise تاع 23 kilos، toujours وحده بياسه، ما تفرقهاش، ويقعد toujours ال bagage à main تاعكم 10 كيلو. On est bien d'accord? دوكا les parents اللي عندهم دراري صغار، les bébés، les nourrissons من 0 حتى العامين، عندهم ال droit في ال bagage en soute ل 10 كيلو، وعندهم la poussette تاعهم ولا ال cosy. Donc ou le cosy تقدر le siège تاعو تقدر تديه، donc ou la poussette ولا ال cosy، واحد فيهم تديه gratuitement. من الزوج، من عامين حتى ل 11 سنه، donc عندهم كيف كيف كيما les adultes، c'est-à-dire عنده 23 كيلو يديهم في la soute و 10 كيلو يديهم 10 كيلو يديهم في ال bagage à main. On est bien d'accord? دوكا في les bagages à main ما تقدرش تدي مع هذوك 10 كيلو، ما تقدرش تدي un autre sac ولا sac à dos. الا ديت un autre sac à dos يحسبوه لك une tierce pièce. Donc واش تقدر تدي في ال bagage à main مع 10 كيلو؟ Un petit sac، sac صغير تحط فيه les papiers تاوعك مع ال passeport تاعك، هذا ما كان. J'espère فهمتوني، شكرا.